السلام عليكم ورحمة الله. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولوا نكملوا نهاية التمارين ديال النهاية المثلثية. إذا كما كتشوفوا معايا غادي نشوفوا هذه النهاية هذه. إذا المطلوب هو إيجاد النهاية عندما إكس إلى بي على جوج ديال جذر مربع سين إكس على واحد زائد كوس إكس ناقص واحد على إكس ناقص بي على جوج. إذا أول عملية بطبيعة الحال كما شفنا كنديرو هو أننا خصنا نشوفو الزاوية فين كتكون. دونك إلا خدنا إكس بي على جوج دونك غنلاحظ بأن الزاوية إكس وكوس إكس مكتكونش في صفر، بمعنى أنا حنا هنا فاش كتكون بي على جوج، بمعنى ضروري ما نسالونا نديرو انشونجمون فاريابل باش نردو هاد الزاوية كتكون لصفر. ولكن قبل داكشي أنا نلاحظ بأن عندي واحد لاراسين، دونك سي ميو والأفضل هو أننا ما نديروش تغيير متغير من ديبار. إذا شنو غنديرو؟ أول حاجة غادي نحاولو نبسطو هاد النهاية هادي ولا هاد القيمة هادي. إذا لاحظوا شنو غنديرو، إذا أول عملية مادام عندنا الجذر المربع بطبيعة الحال في الوسط فواضح بأنه كنستعملو المرافق ديال العملية. إذا أول عملية غندير غادي نحاول نبسط هادي نعطيها في المرافق. إذا غندير ليميت عندنا إكس إلى بي على جوج، دونك هاد البابور هادي إذا ضربتها في المرافق غتعطيني هذا ناقص هذا، بما أن الكاري غيطير الجذر مع الكاري غتبقى لي هاد القيمة هادي، دونك غتعطيني سينوس إكس على واحد زائد كوس إكس ناقص واحد، وغنقسم على هاد المرافق ديال هذا، دونك إكس موان بي سور دو فوا la racine de sin x sur 1 plus cos x plus 1. Voilà. إذا نواضح بأنه هنا استعملنا المرافق ديال هذه القيمة هذه ديال هذا العدد. علاش؟ نحاولو نبسطو ثم هذاك عندي متغير ومتغير ما نديروش من ديبار حيت تكثر علينا بزاف ديال الحساب وربما تجينا النهاية صعيبة شوية. إذا هنا غادي نحاولو نبسطو هادشي هذا بطبيعة الحال هنا بين تحديد المرتبات، دونك غتعطيني النهاية عندما يولي إكس إلى بي على جوج. إذا بعد العملية الحسابية غتعطي لنا سين إكس، دونك صافي سين إكس موان كوس إكس موان 1 sur x moins pi sur 2 fois la racine de sin x sur 1 plus cos x plus 1 fois 1 plus cos x. Voilà. إذا هنا حددنا المقامات ووصلنا، دونك وصلنا هذا العملية الحسابية. إذا ملي وصلت هنايا دونك أول حاجة غادي نشوف يعني القيم اللي هي محدده يعني اللي هي ديتيرميني غادي نحاول نخليها، يعني لا داعي باش ندخلها معايا في النهايه. اذا نلاحظوا هنايا الا خدينا مثلا هاد القيمه هادي، الا جينا حسبنا هاد العدد هو من دونك هذا سين بي على جوج واحد، هذا كوس بي على جوج صفر، دونك كتبقى لي واحد على واحد، مع الواحد هي جوج، وهذا زيرو تبقى لي يعني هاد القيمه هادي كلها شنو كتعطيني هي جوج. اذا شنو غندير انا؟ ما غاديش نحاول ندخلها معايا في النهايه، غادي نجي نحسب هذيك كلها، غادي ندير لدينا دونك لدينا هاد القيمة هادي اللي عندنا، دونك هي النهاية ديالها عندما يولي لك إكس إلى بي على جوج ديال جذر مربع سين إكس على واحد زائد كوس إكس زائد واحد عامل لواحد زائد كوس إكس. لدينا هادي كتعطيني هذا زيرو تعطي لي واحد، دونك سين بي سور دو سي 1 sur 1 c'est 1 plus 1 2 fois 1 دونك هذا كتعطيني جوج. إذا هذه القيمة هذه بما أن واحد على هادشي راه نعوضو بالقيمة ديالو، راه عندي هو محدد، يعني لا داعي باش نبقى نخدم به في النهاية. دونك أنا غادي نجي ندير غير هادي اللي عطيني فورما القيمة سين إكس موان كوس إكس موان 1 سور إكس موان بي سور 2، دونك هذا عارفو، دونك غنخليه وغنجي نكتب بحال هكا. أنا نحاول نوضع هذا، دونك القيمة هو واحد أو جوج غنخليهم، وغنمشيو نخدمو هنا بهادي سين إكس موان كوس إكس موان 1 سور إكس موان بي سور 2. علاش؟ لأن إلا عوضنا إكس بي على جوج هادي اللي كتعطيني زيرو على زيرو، كتعطيني فوق انديتيرميني. إذا غنكملو دابا النهاية، عارفين بين واحد على جوج، بمعنى أنا شنو المطلوب عندي هنا؟ هو المطلوب هو أنني نرد الزاوية كتكون صفر، دونك إلا خدنا إكس بي على جوج ناخدو هاد الزاوية إكس لاش كتكون؟ البي على جوج، بما أنا ما عنديش زيرو هنا، دونك راه شنو بأنه غنديرو هنا؟ نشر المضارية بوضع تاي هو غنديرو هنا غاك تي هو إكس ناقص بي على جوج. فوالا. دونك هنايا غنحاولو نحسبو غير النهاية هاديك وحدة، غنجيو نكتبو هكا، غادي نديرو تحديد النهاية الثانية، فوالا، غادي غنخليوها دونك
هاد القيمه هادي راه عندي 1 على 2 غادي تكتبو محدد النهايه تالي هادي دونك ليميت هكا غنسهلو الوصل حتى العمليه الحسابيه باش تبان مزيان وباش نفهمو مزيان سين اكس ناقص كوس اكس ناقص 1 على اكس ناقص بي على 2 فوالا مضروبه في 1 على هذا 1 على هذا راه عندي حسبتو دونك غنحسبوها كدو هاد النهايه هي اللي عندي فورم انديتيرميني دونك هنايا كناخدو نديرو ان شونجمون فاريابل الموضوع تاعي هو اكس ناقص بي على 2 الهدف هو ان هاد الزوايا هادي ستكون صفر باش نطبق القاعده اللي عندي صافي انه واضح ها فوالا اذا غادي نمسحها نكملو دونك الموضوع تاعي هو اكس ناقص بي على 2 بما ان النهايه كلها ترجع اون فونكسيون دو تي دونك الا خدا اكس بي على 2 واضح بان التي غتكون بيان سور زيرو دونك غتولي لينا سين هاد اكس باش نعوضو فوالا دونك اكس باش نعوضو تي زائد بي على 2 دونك صافي تي بلس بي سور 2 موان كوس دونك كوس تا هو غادي يولي كوس تي زائد بي على 2 ناقص 1 على تي سي بون اذا انتهت هاد العمليه هادي غنجي دابا دائما الهدف ديالي هو ان خصني ضروري نرجع الزوايا تكون صفر باش نطبق القاعده اذا هنايا لاحظوا واخا درنا تغيير المتغير مازال ما وصلناش للهدف ديالنا هو ان هذا المقدار هذا خصو يرجع للصفر يعني هاد اللونغ هادي ترجع للزيرو اذا علاش غندير بطبيعه الحال ملي مكتخرجناش الزاويه كتكون صفر كنستعملوا الصيغه المثلثيه ولا التحويل المثلثي اللي شفناه في لابارتي ديال الشابيتر ديال الحساب المثلثي اذا فوالا دونك عندنا سين تي بلس بي سور 2 راه القيمه ديالها دونك تي كتكون زيرو سين تي زائد بي على 2 راه سالنا دايره مثلثيه او لا بصيغه صيغه التحويل راه كتعطيني كوس تي اذا سين تي كوس بي سور 2 بلس كوس سين بي سور 2 سي كوس تي دونك هي هذه كتعطيني كوس تي فوالا صيغه التحويل سين تي كوس بي سور 2 بلس سين بي سور 2 كوس تي فوالا دونك هي كوس تي هادي راه الا استعملنا الدائره المثلثيه او لا بصيغه التحويل راه كتعطيني ناقص سين تي مع هاد الناقص غتولي لي زائد سين تي موان 1 سور تي فوالا اذا نعتقد انه واضح علاش هاد العمليه هادي لان مازال ما رجعتناش هاد لي زونغ هادو اللي بغينا خصهم يرجعوا لنا صفر اذا رجعنا صيغه التحويل باش نتخلصوا من هاد القيمه هادي دونك هي كوس تي زائد سين تي ناقص 1 اذا هنايا اعتقد انه رديت الزاويه صفر اذا اون فوا كنوصل كنرد الزوايا اللي عندي صفر مباشره كنطبق كنتفكر في القواعد اللي عندي عندي ثلاثه القواعد الا عندنا الطونجونت راه عندنا القاعده ديالو عندنا الكونسر عندنا القاعده ديالو ولا عندنا السينوس راه عندنا القاعده ديالو اذا شنو غندير ندير راه مزيان النهايه هنا واضح بانه واضحه قاعده سين ثالث هادي اذا مباشره واش كنفكر انا هو اننا نقسم غير المقامات باش ناخذ هذه مع هذه وهذه مع هذه دونك تقريبا انه سي بسيطه دونك سين تي سين تي هيا وكيبقى لي زائد كوس تي موان 1 سور تي فوالا اذا واضح بان قسمنا المقامات باش بنا دونك هذه عارفين هي 1 سين تي يعني ما يمثل الى صفر يعني الزاويه كتكون صفر والزاويه اللي هنا هي اللي هنا يعني القيمه اللي هنا هي اللي هنا وكتكون صفر اذا هذه 1 تبقى القاعده اللي عندي ولكن غنجي لهذه لاحظوا عندي هنا واحد عندي واحد القاعده ديال كوس واضحه تي كيكون صفر ديال 1 ناقص كوس تي على تي وكاري هي 1 على 2 اذا شنو خصنا هذه القاعده باش تكمل بطبيعه الحال خصنا يتقلب ويكون هنا تي كاري هو اللي غنحاول نبين هنا دونك غتعطيني النهايه هكا تي يولي صفر غتبقى لي سين تي على تي ولكن غندير واحد الناقص القاعده ديال 1 ناقص كوس تي غادي مزيان اذا 1 ناقص كوس تي على تي كاري اذا غنقسم على غنضرب واحد تي هنا اذا عندي ديجا تي غنضرب هنا فقط في تي وغنضرب هنا في تي فوالا ونكون وصلت النهايه اللي وصلت القاعده اللي عندي دونك هذه عندي هي 1 وهذه ناقص 1 على 2 ولكن في هذه تي هي 0 اذا النتيجه غتعطيني بطبيعه الحال 1 فوالا اذا اعتقد انه واضح اذا هي الطريقه اللي كنستعمل مثل هذه النهايات فقط هو انني كنرجع الزوايا تكون صفر فوالا ثم الا ما خرجتليش هذه الزاويه كتكون صفر كنعاود نستعمل الصيغه صيغه التحويل
باش نرد الزوايا اون فوا كنوصل للزاويه صفر كيبقى لي فقط غير نكمل القاعده يا اما نقسم بهذا يا اما نضرب كيما شفنا هنا خصها هذه كانت خصها واحد تي هنا ولكن قلبنا هذه لان القاعده هي واحد ناقص كونستي على تي كاري فوالا دونك سي ان بمعنى النهايه ديالي كلها دابا غادي نعاود نحسبها من جديد ونعاود نزيد هذه القيمه هذه اللي عندنا يلاه حسبتها الطرف الاول دونك النهايه كلها غتصبح لي بحال هكا فوالا غنضيف هذا المقدار هذا اللي عندي دابا اللي حسبت ديجا دونك غتولي نكتب لي انا جديد ليميت اللي كنحسب عندنا من اكس الى بي على جوج ديال جذر سينوس اكس على واحد زائد كوس اكس ناقص واحد على اكس ناقص بي على جوج هذه راه هي كتساوي لي هذه القيمه هذه هذه النهايه هذه اللي حسبنا ها هي دونك هي الليميت ديال هذه اللي عطاتني ديجا ليميت اكس طومبير بي سور 2 وحط لي التوضيح ناقص كوس اكس ناقص واحد بعد ما وصلنا اكس ناقص بي على جوج ضارب واحد على هذه القيمه هذه واحد على هاد لابالور اللي عندي اللي هي ديجا راه حسبناها سين اكس على واحد زائد كوس اكس زائد واحد عامل لواحد زائد كوس اكس فوالا هادي راه ديجا حسبتها كيما شفنا هي جوج دونك هي واحد على جوج فوالا دونك هادي قلنا شحال عطاتنا هي واحد فوالا ناقص هي هادي دونك واحد نضربها في هاد القيمه هادي اللي عندي هنا هادي راه حسبناها هي دونك عطاتني واحد هادي حسبتها هي جوج دونك هي واحد على جوج اذا النتيجه هي ان دومي فوالا كنعتقد انه واضح اذا قسمنا النهايه باش تسهل علينا حسبنا هاد لابارتي كلها ماشي مشكل الا خليتيها انا غير بقات تخدم هادي بقا تعاود تكتب هادي غير دير واحد على باش ملي دير هاد التغيير المتغير كتولي كتخدم غير هاد اكس وهادي خليها نضربها في النهايه ديالها اولا احسن نقسمهم النهايات نحسبوا هادي بوحدها هادي حسبناها يا قلنا تعاود جوج ونعاود الثاني غنعاود هاد النهايه كتساوي هاد النهايه هادي بعد ما قسمناها وهادي حنا في البرهان ديالها لقيناها هي واحد دونك هي واحد على جوج فوالا اعتقد انه الامور واضحه هذه يعني الا عندنا النهايه يعني ما بيناش فيها خاصنا فيها عندنا جذر مربع كنحاولوا دائما نستعملوا تغيير نضربوا في المرافق بيطول باش نلقاو النهايه مبسطه ثم بعد ذلك عاد كنديروا تغيير المتغير علاش حيت الا درنا من هنا شي شويه تعقد شي شويه تكون شي شويه صعيبه ربما يكثروا علينا بزاف لي كالكول اذا من الاحسن اننا نبسطوا ثم بعد ذلك خاصه عندنا جذر مربع كنحاولوا نبسطوا باستعمال المرافق كما شفنا هنا نتمنى تكون الامور توضحت اذا غادي نشوفوا مثال اخر حسن مثل هذه النهايات كنشوفوا شي شويه ديال الخدمه ونلاحظوا مزيان غنشوفوا نهايه في الكتاب المدرسي الكتاب المدرسي ديال العلوم الرياضيه اولى باك العلوم الرياضيه بعد نهايه التحدي غادي نشوفوا النهايه اللي عندنا رقم 4 تمرين 57 غنشوفوا النهايه رقم 4 فوالا اذا نمسحوا هادشي هذا ونشوف مثال اخر نزيدو نتعلموا شي شويه هاد النهايات فوالا اذا المطلوب هو عندكم تمرين في الكتاب المدرسي شعبة العلوم الرياضيه اولى باك تمرين 57 نهايه رقم 4 اذا تمرين شوفوا النهايه رقم 4 لان تبان لي فيها يعني فيها بعض المسائل اذا غنشوفوا النهايه كتقول لي اذا نحسوا نهايه من اكس الى 3 ديال هذا المقدار هذا ولا القيمه دونك عندنا جذر اكس زائد 6 فوالا moins sin x moins 3 moins sin x moins 3 moins 3 sur x moins 3 fois cos x moins 3 voilà voilà إذن التمرين عندكم في الكتاب المدرسي
واش كاين. دونك هنا غادي نحاولوا بنفس الطريقه نشوفوا نلاحظوا النهايه مزيان. عاد نبداو بالخدمه، نلاحظوا مزيان النهايه. دونك النهايه هنا يعني البسط فرض عليا بانه وجود جذر مربع. اذا كيما شفنا دابا شويه في النهايه اللي قبل، يعني ضروري انا عندي جذر مربع وعندي فورما ديتيرميني، نحاول انه نتخلص من الجذر المربع اللي عندي في البسط سيميوين باش تما غيبان لي شنو غندير. دونك هنايا بمعنى واضح كذلك بانه نقسم المقامات كما درنا هنا. علاش؟ لان لاحظوا عندي هنا بين لي واحد السين هنا وعندي واحد اكس موان 3. لاحظوا هذه الزاويه هذه كتكون صفر، يعني فقط كيفاش ديرها تغير متغير، يعني الزاويه كتكون صفر. هاي بمعنى ملاحظه هنا شنو غندير؟ واضح بانه غنقسم المقامات، يعني ماشي هكا بشكل عشوائي ولكن كتبان. علاش؟ لان عندي هنا السين ها هو هذه تبين ولا هذه هذه صافي طونجونس وهنا اكس موان 3. دونك هنايا العمليه اللي باينه هو انه نقسم المقامات. هي الاولى غناخذ الداله ديال السين بوحدها والداله ديال الجذر المربع مع الثلاثه هذه ناخذهم بوحدهم. دونك هادشي غندير وغنشوف. دونك ليميت اكس طون 3 racine x plus 6 moins 3 sur x moins 3 fois cos x moins 3. Le reste, on va moins sin x moins 3 sur x moins 3 fois cos x moins 3. فوالا شنو درنا هنا؟ يلا هنايا قسمنا المقامات باش يبان لنا. شوف الداله ديال الجذر وحده وغتبقى لي هذه كيما قلت لكم ماشي بشكل عشوائي وانما خصنا ناخذ من النهايه مزيان. اذا هنايا يلا اخذنا مثلا هذه عندنا السين وهنا الكوس. اذا السين والكوس صافي طونجونس. يلا نضربهم مباشره. ليميت من اكس هي 3. هذه عاوتاني غنضرب هذه في المرافق ديالها باش نحيد الجذر المربع دائما من الوسط. اذا شحال بقى لينا؟ هذا هو كاري ناقص هذا هو كاري صافي اكس بلس 6 موان 9 سي اكس موان 3 سيور donc x moins 3 fois cos x moins 3 fois la racine x plus 6 mais plus 3. Et نقسم على المرافق إلى هذا هو دونك هادشي هذا كله موان 3 موان sin sur cos ça fait tangente. Tangente x moins 3 sur x moins 3. Voilà. إذا شنو درنا هنايا؟ هذه المرة الثانية درنا هذه في المرافق ديالها. دونك قسمنا على هذا وقسمنا عليه وهذا قسمناه. دونك سين سور كوس صافي طونجونس. إذا إلا لاحظنا هنايا إذا أول عملية هذه أول حاجة غنسيمبليمي هذا مع هذا. دونك غنسيمبليفي هذا مع هذا غادي يمشي. دونك غتبقى لي دونك هذا نحاول نكتبوه بوحدو ونحسبو على بوحدو. دونك أول حاجة غنكسر هذا معنا دونك غيتحيد. دونك غتعطيني هنا مباشرة تساوي ليميت لأن ما بين إكس إلى 3 ديال 1 غادي يمشي. دونك هذا معنا تبقى لي كوس ديال إكس ناقص 3 فوالا فوا لا راسين دو إكس بلس 6 بلس 3 فوالا. فوالا دونك حسبنا هذا اختزلنا هذا مع هذا. دونك غتبقى لي ناقص القيمة اللي بقات لي ناقص طونجونت إكس موان 3 سور إكس موان 3. إذا هذا شحال كتعطيني؟ واضح بأن هذه كتعطيني واحد بيان سور. علاش؟ لأنو ناخدو الزاوية اللي هنا هي هذه اللي هنا وبجوجهم كيولوا صفر. بمعنى هذه إلا بغينا نديرو غادي كنشوفو الفاريابل ناخدو هنا لأن كتساوي لنا واحد. دونك نديرو بحال هكا فوالا نجيو نكتبو لدينا ليميت لأن بين إكس إلى 3 ديال طونجونت إكس موان 3 سور إكس موان 3. Alors, notre t هو x moins 3. Donc, là, ça fait t envers 0 ديال طونجونت دو t sur t وهذا راه غيبقى هي واحد. فوالا صافي دابا بقينا هذه هي واحد. دونك غنجيو نضربو. دونك هذه برهنا عليها هذه هي واحد نجيو هذه نحسبوها. دونك هذه تعطيني دونك هذه واحد على دونك كوس 0 فوا راسين donc 3 plus 3 donc c'est plus donc 9 3 plus 6 9 plus 3
موان 1. دونك هنا دي كالكول دونك النتيجة تعطيني بطبيعة الحال أس صفر هي 1 فوالا. دونك أس صفر سي 1 غتبقى لي هنايا دونك النتيجة صافي دونك 1 سور دونك واضح بأنه 1 على 6 ناقص 1 فوالا. يعني 1 على 6 ناقص 1 صافي موان 5 سور 6. إذا النتيجة كلها هي ناقص 5 على 6 فوالا. أس صفر سي 1 3 بلس 3 صافي 6 1 سور 6 موان 1 صافي موان 5 سور 6. إذا النتيجة ديال النهاية كلها دونك هذه كلها كتعطينا بطبيعة الحال ناقص 5 على 6 أعتقد أنه واضح. إذا لاحظوا هنايا كل ما كان عندنا جذر مربع كنحاولوا نستعملوا المرافق ثم بعد ذلك نقسموا بطبيعة الحال النهايات. إذا هادو جوج نهايات شفناهم في هاد الفيديو هادي باش نشوفوا كيفاش يعني كنبسطوا قبل ما نديروا تغيير المتغير. دونك إلا عندنا جذر مربع أول عملية كنضربوا في المرافق باش نحيدوا جذر مربع من الوسط ثم بعد ذلك كنشوفوا نقسموا النهايات يعني باش نحاولوا نجبدوا القاعدة فوالا. وإلا عندنا الزاوية ما كتساويش صفر كنحاولوا نديرو ان شونجمون فاريابل باش نردو الزاوية صفر ونخرجوا في النتائج. بعض المرات كنستعملوا كذلك صيغة التكوين يعني واخا كنديرو تغيير المتغير كتبقى لنا الزوايا مازال ما خداتش القيمة صفر، إذا كنستعملوا تغيير المتغير باش نردو الزاوية للزيرو فوالا. إذا نعتقد أنه واضح. إذا النتيجة عندنا هي ناقص 5 على 6 النتيجة ديال هاد النهاية هادي فوالا. أعتقد أنه الأمور واضحة. إذا نتمنى أن تكون الأمور توضحت بشكل جيد. إذا بغينا نديرو بحال واحد الخلاصة ولا كونكليزيون بالنسبة لهاد النهايات المثلثية. بطبيعة الحال لحساب النهاية المثلثية كيفاش شفنا ديجا أول حاجة كنحسبو الزاوية يعني الزاوية كنشوفو فين كتكون. إذا ملي كيكون داك المتغير كيعطينا مثلا إكس طونفير زيرو ولا بيان 1 ولا بيان إكس زيرو ولا لانفيني ولا حنا اللي كنحسبو هو أن كنشوفو ديك النهاية اللي عندنا في وسط القوس ولا في وسط السين ولا في وسط الطونجونت فين كتكون. دونك كيطرحوا لنا 3 الحالات. دونك هاد 3 الحالات هما اللي كيحددوا لي شنو غندير. إذا بمعنى إلا مثلا كنا خدامين عندنا واحد إكس نهاية إكس طونفير أن إكس زيرو باغ إكزومبل إكس زيرو عدد. إلا هاد إكس زيرو إلا جيت عوضتو أنا في الزاوية اللي عندي في السين ولا في وسط القوس وعطاتني صفر راه أنا مباشرة كنستعمل القاعدة يعني خصني نقلب على القاعدة يا إما بحال هنا نقسم منها ولا يعني راه عندك القاعدة يكفي فقط غير باش تكملها. يعني يا إما غتقسم على داك الزاوية اللي عندك فوق يعني إما غتقسم ولا غتضرب تقسم عليها ولا كيما شفنا هنا بحال مثلا هنايا بحال المثال اللي عندنا هنا طونجونت إكس ناخذ هاد الزاوية اش كتكون صفر فقط تكون الزاوية اللي هنا هي اللي تكون تحت فوالا. دونك إلا عندنا هنا إلا حسبتي عندنا من إكس إلى إكس صفر جيتي حسبتي الزوايا اللي عندك سواء في وسط السين سواء في وسط الكوس سواء في وسط الطونجونت عطاتك صفر راه صافي راه القاعدة باينة يكفي انت غير باش تكمل. يعني مثلا طونجونت تي خص ديك الزاوية اللي في وسط الطونجونت هي اللي تكون في المقام. كذلك بالنسبة للقوس يعني 1 ناقص قوس تي على تي كاري. كذلك بالنسبة للسينوس هو سين تي على تي. هذا إلا عطاتنا الزاوية كتكون صفر. تقدر تطرح لي حالة أخرى تقدر الزاوية ما تعطيني الصفر. بما جيت مثلا كنحسب أنايا ولقيت مثلا عندي واحد ليميت دائما إكس كيقول واحد إكس زيرو دائما عدد. ملي حسبت أنا مثلا الزوايا اللي في السين ولا وسط القوس عطاتني واحد العدد يخالف الصفر يعني ديفيرون زيرو عطاتني الصفر. هنا بطبيعة الحال شنو كندير؟ كنضطر أنني ندير تغيير المتغير هذا اللي كنوضعو هو تي كيساوي لنا إكس ناقص إكس صفر باش هاد تي يرجع لي للزيرو. ثم كنجي كنعوض هاد إكس هذا كنعوضو تي زائد إكس زيرو كيتعوض في هاد الزاوية اللي عندي سواء في السين سواء في القوس سواء في الطونجونت. ملي كنحسب هذا كنبقى ندير كنجي عاوتاني كنعوض. إلا عطاتني الزاوية صفر يعني عوضت دابا إكس إلا عطاتني الزاوية صفر راه صافي يعني خصني فقط نكمل القاعدة راه رديت هاد الصفر. ما عطاتني الصفر يعني درت تغيير المتغير ومازال ما عطاتني الصفر. إذا شنو غندير هنايا؟ لا بدا كتكون دي فورمول يعني الصيغ ديال التكوين الصيغ المثلثية.
بها باش كنحول كيما شفنا هنا في التمارين. يعني غالبا كطيح على صيغ مثلثيه باش تخلص من هاد، باش تخلص من هاد اكس زيرو هذا اللي باش بصيغه التحويل. فوالا كتخلص منه كتشوف الزاويه ديالك كتكون صفر. كاين حاله اخرى جيتي حسبتي مثلا اللي ميول اكس الى اكس زيرو مثلا، جيت انا ملي حسبت الزوايا عطاني لانفيني سوا بليس انفيني سوا موان انفيني. دونك هنا شنو غندير؟ واش غندير تغيير متغير؟ لا ما عنديش تغيير متغير لان الزاويه عطاتني لانفيني. واش غنطبق القاعده؟ لا، لان الزاويه خصها تكون صفر. اذا شنو غندير هنا؟ اذا ما عندكش هنا خيار اخر، يعني ما كاينش غير خطوه الا انه لونكادرون، يعني مقطر الداله ولا النهايه بين جوج دوال عندهم نفس النهايه. فوالا الا عطاتكم الزاويه كنتي كتحسب ما كيهمكش هذا اكس طومبيل اكس زيرو عطاتك هنا لانفيني. دونك شنو غندير؟ لا بدا راه ما كايناش طريقه اخرى بانك تشد قاعده ولا دير تغيير متغير راه باش تخدم لك الا قطرتيها بمعنى بين جوج ديال الدوال ولا جوج النهايات عندهم نفس النهايه. ناخذ مثلا بالنسبه لهذا كمثال باش نوضحوا هاد المسائل هادو. اذا لما غادي نحسبوا مثلا باغ اكزومبل النهايه التاليه مثلا ليميت عندما يولي اكس الى بليس انفيني مثلا ديال اكس موان سين اكس سور اكس بلس سين اكس مثلا. هذه شفناها ديجا ولكن غير للتوضيح. مثلا هذه دابا الا خدا اكس بلس انفيني الا مشى اكس بلس انفيني هذه اكس غتولي زايد من هنا. دونك هنا ما عندكش حاجه اخرى الا انك تقطرها، يكفي فقط انك تقطر هذه الداله. يعني خصك تقطرها بجوج نهايات. يعني ما كناخذوش هنا اكس طومبيل بلس انفيني صافي بلس انفيني، لا راه يقدر يكون اكس يولي زايد من هنا ولكن هذه كتكون صفر. مثلا هذه مثلا ليميت اكس طومبيل بلس انفيني مثلا ديال ناخذ مثلا اكس مثلا فوا كوس 1 سور اكس. هذه هي مثلا. اذا الا ما فهمناش غادي نقول بان اكس كيولي زايد من هنا اذا خصني نقطرها. لا، اذا حنا هذا ما كيهمنيش، هذا كيحسب لي غير النهايه اللي هنا. اذا الا خدا اكس بلس انفيني كنجي انا نحسب هذه اللي كتحدد. دونك الا خدا اكس بلس انفيني فهاد الزاويه 1 هاد الزاويه اش كتولي؟ زيرو. هنا راني في القاعده، يعني ضروري خصني نجبد هنا القاعده باش نحسب هاد النهايه. دونك اكس كوس 1 سور اكس لابد هنايا باش تستعمل القاعده، لان واخا هذا اكس بلس انفيني لاحظوا بان الزاويه كتولي صفر. بما انايا ما غاديش ندير التقطيع، يعني ما ناخذوش حنا هذا، حنا كنحسبوا الزاويه هي اللي كتحدد. واش غندير التقطيع؟ واش غندير تغيير متغير؟ واش غندير نفس الصفر؟ يكفي فقط غير نجبد القاعده نكبر عليه بالقاعده. اذا بحال هذه مثلا لاحظوا هذا، اذا هنا واخا اكس كيولي زايد من هنا ولكن عندي واحد اكس كتولي زيرو، يعني كلي نجبد هذه القاعده. هذا مثال فقط يعني باش نوضحوا هذه الامور هذه باش تكون الامور واضحه. يعني مثلا خلينا نقرا ليميت عندما يولي اكس الى زيرو بليس مثلا ديال اكس فوا سين 1 سور اكس مثلا زيرو زيرو بلس 1 سور اكس مثلا مثال. دونك هنا شنو ندير هنا؟ لما جيت نقول بان اكس طومبيل زيرو صافي راه هذه الزاويه خصني ندبر، يعني غندير بحال هكا ندير سين خصها غير القاعده، يعني هذه الزاويه اللي هنا هي اللي هنا وندير بان هذه كتساوي 1. هذا خطا. علاش؟ لانه واخا هذا كيقول زيرو هذه الزاويه اش كتقول؟ هذه كتقول لا شنو كتعطيني الصفر، هذه كتقول لانفيني بليس انفيني، بمعنى هذه خاطئه ما تعطيني 1. اذا هذا هو اللي خصنا نتبعو ليه. ردوا لي البال مزيان، بمعنى واخا كيقول هذا راه اخطاء، يعني كتعتك بزاف هاد النهايات هذه. علاش كناخذوا مثلا الا خدا اكس كيقول زيرو صافي راه كنجيو هنا كنقولوا بان النهايه صافي راه هاد الزاويه اللي هنا هي اللي خصها تكون لتحت صافي راه هذه كتعطيني 1. لا حنا ما كناخذوش هذا، انت كتحسب هذا كتاخذ هي اللي ميول انا في الداله. دابا بحال بغيت تحسب الداله هذه هاد الزاويه اللي خصك تحسبها. دونك الا خدا اكس زيرو بلس راه 1 سور اكس راه بلس انفيني ماشي صفر، ولكن القاعده شنو كتقول لي؟ خص هاد الزاويه هذه خصها تكون صفر، بمعنى هذه دابا واش عطيني 1، بمعنى هذه واش غنخدمها؟ غنخدمها بالتقطيع. دابا غنخدموها بحال هكا كمثال فقط. جميل. اذا ناخذ مثلا ليميت دابا ناخذ هنا هذه كتولي غنقطعها بطبيعه الحال عارف بان سين اكس مقصور بناقص 1 هي القاعده اللي باش دونك نضرب هنا في اكس وهنا في اكس لان اكس موجب. دونك موان اكس سين 1 سور اكس فوالا اكس. دونك الا حسبنا النهايه ليميت 0 بلس ديال موان اكس هي النهايه 0 بلس ديال اكس اللي هي صفر
دونك غنستنتجو منهم ليميت ديال هادي 0 بلس ديال إكس فوا سين 1 سور إكس صافي 0. فوالا إذا ساقينا لنا باش تكون واضحة يعني فوقاش كنخدمو تغيير المتغير، فوقاش كنديرو التطبيق، وفوقاش كناخدو مباشرة النهاية كتكون يعني باينة. إذا خلاصة بأنه لحساب النهاية المثلثية دائما كنحسبو الزاوية، كنشوفو فين كتكون، يعني ما ناخدوش هذا كنحسب يعني هذا متغير بالنسبة لهذا. أنا عندي دابا مركب دالتين كتحسب هذه عندها ميو إكس لهاد القيمة، دونك إلا عطاتك الزاوية اللي في وسط السينوس ولا وسط الكوس ولا وسط الطونجونت عطاتنا صفر، راه صافي يعني ما غنديرو لا تغيير المتغير ولا والو، يعني بمعنى راه فقط يمكن نضربو على القاعدة يا إما نقسمو باش تكمل لي يعني الزاوية اللي وسط السين وسط الكوس خصها تكون هي نفسها في المقام باش تكمل القواعد ديالي ثلاث القواعد. ما عطاتنيش صفر، إذا شنو غندير؟ عطاتني عدد مثلا اللي حسبتها عطاتني عدد يخالف الصفر، إذا شنو غندير؟ كندير تغيير المتغير، كنوضع تي هو داك إكس ناقص إكس صفر كيما وضحنا دابا، وكنخدم إلا عوضت درت تغيير المتغير ومازال الزاوية ما عادش لصفر ولا ما خداش القيمة صفر، إذا في هذه الحالة شنو كندير؟ راه غالبا كنديرو صيغة التحويل، غالبا هي كنستعملو صيغة التحويل باش نتخلصو من هاد إكس صفر كيما شفنا دابا في التمارين اللي شفناها دابا. كاين حالة ثالثة إلا عطاتني بلس انفيني ولا موان انفيني كيما وضحنا دابا، دونك إلا عطاتك بلس انفيني إلا حسبتي هاد الزاوية عطاتك بلس انفيني ولا موان انفيني، راه ما كاينش يعني طريقة أخرى إلا إلا اخترتيها بين دالتين عندهم نفس النهاية. فوالا إذا أعتقد أنه واضحة، ونتمنى أنه تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله توفيق للجميع. السلام عليكم.